اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. السلام عليك يا أبا الحسن بسطح القدر السلام عليك يا عفا رسول الله. فاصل السلام عليكم عن ورحمة الله وبركاته. جسمه اوان الراس اخذوان تشوف الكوفة بعين اجذب لا راس تنظره شلون يرد من الاقدار شلون يرد من السفره مسلم الجثة تسحب يا الصبيان بكل الشوارع